هسه واحد يريد له كروه ماكو، طالع من الصبح وهسه الدنيا ليل، اريد اجيب له 5000 ماكو، شو اسوي شو اسوي؟ هلا هلا، هذول سكارة، خل اقفص عليهم واقطهم مال شغل اليوم احسن شيء، والله حلال بيهم حلال بيهم. هلا بيهم، هلا هلا هلا. فيك ما تشوف صدق كذي. اكيد مخلين جبل جبل جبل، ما ادري شو السالفة. زين. ما ادري. بس يا جبل بس. السكارة وتضحكون علي. شلون لي ابيض. اشباب. شنو ليش ابيض؟ رايح المدرسة. اللي حجي تبع يضحك علي. رقم واحد في المقلوب. لك. بولندا. ضحك علي هالسكران، ايش بيه؟ تعبت، شوفوا له تك تك سيارة. لكم. باسكيل. والله اقول لك هذيك مو سيارة؟ يا سيارة باسكيل. لك احنا وين؟ وين؟ احنا وين؟ ماذا؟ بالقرب من المنزل. قاعد يحكي مصحى من السكر. يلا يلا يا ولد، بس كافي، خلينا نروح نصعد، بس اريد فشي لك، والله تعبت رجلي، تعبت والله. انت لا طويل تعبت. راح ينقطم. شو هذا ضحك علي. تك تك يا ولد. يلا يا ولد، ابو التك تك علم علم، والله علم. ابو التك تك علم. ابو التك تك علم علم، والله علم. هلا هلا. شلونك حبيبي؟ لك هذا وين؟ لك مو معود مع هذا طب البيت وهذا. ما تشوف الباب. شلونك ابو الشباب؟ هلا هلا حبيبي. صحيح. وين توصل؟ اوصل لبيتكم. ليش انت؟ وين تدري بيتني؟ لو خرب انه يعني قصدي. عود هذا حسين جيراننا صدق كذي. هلا لك حبيبي. لا عاد ايش؟ شلونك؟ لا تذب ميانه وتصير عود انت شو اسمه، شوف السكران والطوطح، ترى ما سكران. لا لا سكران ولا شارب ولا صاير مطي ولا صار حتى ريحه ما بيك. يلا اوصلكم. ايش قد تاخذ؟ اخذ 25. شوف هواي انت شنو شفتنا سكارة؟ لا. صدق كذي. لا لا حبيبي، لا هو 25 عاد ايش قد؟ لا حبيبي احنا عندنا 30، كل واحد 10. يلا 30 مو مشكلة ولا يهمك، انا ما اخذ 25، اخذ 30. يلا صعدوا. يا ابو التك تك على والله لك وين صعدنا، اصعد اصعد. وين؟ هنا. اصعد اصعد، صعدنا اخذناه الولد. هلا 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 فيهم. يا الله يلا نتوكل. يا الله. معود على كيفك معود. عن يا معود. عن عن. وقف وقف وقف. لا خلاص خلنا نوصلكم. لا جاي امشي على كيف على كيف. طفله طفله هاي عبرك. على كيف على كيف جاي يمشي. على كيفك يا معود. لا هاي وصلنا ها. على كيفك. وصلنا ها. شنو وصلنا؟ شنو علينا؟ وصلنا. شفت السكاره؟ صدق كذي. شنو؟ انزين. تعال تعال. خرب ان هذول بس لا عرفوا الشغل وراح انهم سكرانين قاعد يقتلوني. ماكو شي خالي. خالي انت تضحك علينا لو شنو؟ هاي اللواته مال اهل التكاتك بطلها. لا والله خالي والله. شو بسرعة وصلتنا؟ شو دقيقتين انت وصلتنا، شنو هو تمشي على السريع ابو السايبه ردت تموتنا. الطفلة. الطفلة هاي راد يدعمها. ايه خالي يعني شوية انا امشي سريع فاحب اوصل الناس بسرعة الحمد لله. بس باو علي من تصعد ويانا بعد. إيه؟ امشي على كيف لان ندري هاي السوالف مالتكم بطلوها. ماشي ماشي. يلا اعطوني كربو. تدري تموت. بس هذا شوفه نقذه قال لنا لا خطيه. اشكرك فدوة. اشكرك اشكرك. اعطينا 5. لو راح عائلة مسافرة خطيه. صح الله والديك. اعطيني بس 25 ما اريد. تشب. 25 شو سوى عليها فضيته؟ لا لا يلا اعطيني كاملات يلا. هاي 4 5 هاي بس 4. انت ايش فيك بابا ما شايف؟ شو بس 4000. اعذرنا خالد. ما يخالف. ربيهن كذا، يعني شو تسوي؟ هو الشباب والله هذا الشباب. هو بيهن. هذا الشباب. يلا ما يخالف ما يخالف، اعطيك قد ثاني 29. 29. يقول بالعافية. بالعافية حبيبي، الله يعافيك. 29. ها هي. يلا يلا خالي، احنا في مال الله. الله وياكم حبيبي. والله. يلا. الله وياكم. في امان الله. يلا امشي. باي. يوم يوم. لك باع هذا. والله. الله وياكم، الله وياكم. لك هذول صدق انطوني 29,000. لك لو هيك الشغل على السكاره لو ما يراد. لك انا حتى ما تحركت.